السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله تكونون بخير. رجعنا لكم مقطع جديد وحلقة جديدة، شلون تسوي skin. اليوم في ماينكرافت شلون تسوي skin مثل هذني. شوف، لا مو هنا، مو هنا، يعني سكنات هو. شوفوا هذني سكنات كلها عندي وتقدر اكثر. بس قبل لا نبلش like واشتراك، اهم شي اشتراك، ونبدي يلا بشرح اليوم. أول شي تطب على سوق بلاي، تبحث على هذا البرنامج، هذا البرنامج تبحث عنه، تدوس له بحث، النوب هذا تنزله، أنا منزله، ندوس له فتح، والنوب تطب على skins، وهذن السكنات كلها يمك، كلها يمك هذن السكنات. مثلا أريد أنول قروي، ثم download، ثم ندوس على هذا، وثم على install، ثم هاي طلعت. طبعا أنا عندي نزل، بس تلين أول مرة راح يطلع لك ماينكرافت لو هذني تطبيقات، فأنت تدوس على ماينكرافت. النوب هسه نروح على ماينكرافت ونشوف صدق صار أم لا. ما أعرف أنا يلا وقف. خلنا نطلع ونوب ونطب. لا شباب، ليش ما تنجح؟ نعيدها مرة ثانية. شباب أنا ما نزلته، بس شوفوا أي skin، مثلا نجيب هذا، ندوس له download، شو نزل ولا لا؟ اي هي هاي تطلع لكم. دوس على ماينكرافت. يلا شباب، يحتاج تجي لك اشعارات، بس انا طاب على هاي. اوه اي هذني، اوه هو هو حتى مال بنات وهيجي وجنة. ها هني هذني، ولا تنسون اخوكم ب like ومتابعة، ومع السلامة.